ياسين يا ياسين، يا على بالي بلي راك الداخل، بصح اخرج. الباب ما تفتح، ما تخرج ما والو. واش وياك تاش تقعد مخزون ثم محبوس؟ هذه حياة هذه. سواردي يا سواردي، اعطيني دراهمي. نسالك مثلي سواردي يا سيدي، فيك النيف. لا راك راجل، اعطيني سواردي، اعطيني خمج، ما نهضر معاك ما والو، اعطيني دراهم يا سيدي. نهار اللي جيت لعندي حلل، اعطيني 24 ساعة، 24 يوم، بالك 14 شهر، بالك 24 سنة. عندي بعد اللي في وندي من عشقو والله وتقاطع يطلع من الجاي. انا ما ترفدش، عندك الحق. ارفد ارفد يا راك راجل، ارفد. زيد زيد ارفد التليفون المدير بان الناس يرفدوا يبيبريو وتفرج فيه، نخرج لك ثم في التليفون انايا. وين دراهمك؟ يا والله غنديهم نديهم نديهم وقبل العيد. ما نهدرش ما ريبونديش، كل مخ راسك والله ما على بالي بك. وانا رايح لك من هنا، على بالي راك تشوف فيا. تلعب عليا انت؟ بدل ال numéro دير الماسك، عيط من ال fixe، روح للهند، روح للهند وعيط نفيق لك والله ماني رافد لك. هاي تفاحتي. شكون هذا ثاني؟ سواردي، اعطيني سواردي من تحت، اعطيهم لي من تحت. ما تفتحش اخويا، اعطيني سواردي من تحت. لك راجل خرج في زوج ملايين توعي، قلبي راه خرج. عينك عينك، علاه داروا هذه l'œil de bœuf؟ هو يشوف وانا ما نقدرش نشوف. normalement يديروا واحده اخرى هنا باش انت تشوف الداخل. داخل لازم نشوف. هاو يبان صغير. ها اخرج اخرج، ها اعطيني سواردي. راني رايح نجيب، على واش رايح نجيب؟ حداد، حداد نوصل لك الباب، ندخل داخل ندي لك قشك. راجل انت تصوم رمضان كيف يديمونطيوهم هذو؟ منين يصلوا؟ عندك 20 minutes الطبطيب، نقعد 20 minutes نطبطب ونص ساعة نكسر الباب. راك هنا، على بالي باللي راك هنا. répondez او يصوني عندك، répondez لا راك راجل صاحبي، خطأ كلمة واحدة قولها لي، répondez او يصوني. الو oui. الو الو. واش يا ياسين خويا واش؟ اهلا الحاج. الحاج اهلا، افتح الباب اني هنا. وينك؟ في فرنسا. كيف في فرنسا؟ قلت لي افتح الباب هذا ودخلت للدار، راني في باري. انا نطبطب لك في دارك يا سيدي، راك هنا، راك لداخل يا سيدي. واش من باري هذا؟ واش من دار؟ وين راك؟ راني في فرنسا. راك في فرنسا؟ راني في باري الحاج، خاف ربي سبحان الله. إلا أنت راك في فرنسا، راني في الماريكان مال هنايا. واش قلت لك الماريكان؟ تفهمنا كي نجيب الأربعة عندك دراهمك. بركة ما تمسخر يرحم والديك، اعطيني سواردي يا سيدي على وجه ربي. احشم، زوج ملايين عندنا 20 يوم حنا ندابزوا عليهم، قلت لي نروح نشري حاجة ونردهم لك، راني مشومر اخويا، ما عنديش واش ناكل. يا الحاج خاف ربي، خاف ربي. راني في فرنسا سبحان الله، وعلى انت راك تطبطب في الدار لابس قشابيه. يعني لابس قشابيه، ما راك تشوف فيا انت؟ انا نشوف فيك، انا الجار اللي يسكن فوقي عيط لي، قال لي جا واحد ولد خالتك واقيلا انسان فتح في الدار غلقت عليه الباب ولا كان كسرها. جارتك؟ جاري من الفوق، جاري قال لي ودي راه. وقتاش تدخل؟ وين ندخل؟ للجزائر يا سيدي. صح، عم باين للدار، parce que كاني في المترو هذا وين خرجت. راك في المترو؟ في كلام بيسا، تا راني bien طالع للدار. انت راك في المترو وعندك ال champ في المترو؟ ايه ال champ هنا fort الحاج. spécial تاع المترو تاعك ولا؟ لا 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 لا، المترو اسمه هذا وين خرجنا من جهة وين كان يخرج المترو. ها؟ الو. oui. الو. انا نسمع فيك. الو. وين راك هذا في باري؟ وين هذا؟ Tour Eiffel ولا وين؟ وين؟ La Tour Eiffel. لا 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 لا، Tour Eiffel حكيها صباح، لو كان عيط لك كنت نجوز لك واحد. هاسنا ما تقطعش، ما تقطعش، هاسنا نجوز لك قوريه. مسيو. ما عندك الزهراء. خلينا من القور، قول له يعطينا دراهمنا. لا لا، باش نوري لك بلي راني في باري، روما ما يهضر même pas français، ما يهضروش. حتى تعطيني سوار دي سيدي. نهرب من البلاد انا. صح سيدي صح، راك ثم مالا خلاص. راني شوف الحاج. نهار الاربعاء ان شاء الله. ارواح تحب تدي دراهمك، ارواح باش ما نهرب لك انا، ما نهربش من الحق. 10:30 تاع الليل ال vol اللي يجي من باري Alger الاخراني راني فيه، راني جاي فيه، داخل فيه. معليش معليش. تاكل فرماج، تاكل فرماج. خلاص صح. الو. الو. تاكل فرماج. اي خلاص نجيب لك باطا كامونبير ونزيد لك عفسه من الفوق كاع كاش. ما تجيب لي كامونبير ما والو سيدي، نحاه لي طبيب ما ناكل والو، اعطيني سواردي وماذا بيا ما نشوفكش خلاص، ديرهم لي في برايه واعطيهم لهذاك جارك اللي شافني بالقشابيه، قول له يمدهم لي، انا ما نشوف في قلتك ما والو. خاف ربي يا الحاج، راك انا تبهدل تما باطل والله. دوك راني في فرنسا بعيد غايب. اسمع الباب مغلوقه مليح. مسكر. ايه. ايه تخاف سراقين تخاف. صح. الو الو الو. كوبا. كيفاش هذه في باريس سبحان الله. واش الحاج لقيتو؟ شكون؟ ياسين. هو في فرنسا. انا شفتو رفد القضيان والاخر هذا وين دخل؟ دخل للدار. انا عندي 3 سنين نسالو 20,000 كلاني. 20,000؟ 20,000. ايوا انا نسالو 2 ملايين. وين تبان 20,000 تاعك مع 2 ملايين شغل حجره في صوت تاع تراب. خلاص ولا غير كلاك يا الحاج. شوف والله. ولا غير كلاك. انا في باري، انا ثاني في المترو. افتح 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 وفقوا بك. انا رايح من بعد نعاود نولي معليش. باري. نني على روحي. الله. السلام عليكم. نور الدين. ça va ياسين، لاباس؟ ça va خويا. والله الحمد لله، انت لاباس؟ ça va شوية. الحمد لله. الحمد لله. ياك ça va الدار bien؟ والله الحمد لله. والله يا نور الدين خويا غير على بالك عندي واحد المشكل خفيف، يعني كنت نجم تفريهوليا. انا رحت مقبل البنكه، قلت له اشي يا صاحبي، واش هاد الناس كاع يخلصوا في نهار واحد، علاش ما ينظموهمش؟ انا والله غير جاتني سلعه باش نروح نجيب الدراهم، غير راني حاصل حصلها كحلة كاع. دوك واش نقول خويا، انا ما عندي deux chèques، يعني باش نقصر لك الحديد، ياك انت راك ça va الاولاد الحمد لله c'est bon. انا والله ماشي ما عوادي نقصد الناس، جاتني سلعه من الالمان تسمى. دوك واش نقول لك باش نخليها تروح لهم. معليش. oui طيب. طيب ايه ça va. هو معك هذاك المهبول؟ او معايا ياسين. عقبولي. طيب قول له ما كاش، وقول له coupe ما تهدرش. فاق كوبا. ايه راه يحاول يطرطقها لك. اقعد معاه انت يا ثم اقعد، ان شاء الله يمسح لك فمك. كلام هذا déjà على سباب ولاني نبهدل وشي عند الناس باش نسلف دراهم، سلفت له دراهم ما حبش يردهم لي، وراس ولادي غير خرج عليا طريق، ودوك زعما يعيط لي يقول لك ما تزيد لي، وين نزيد له انا؟ انا راني حاصل السلعة تاعي. على نبي الخير كي جيت لك يا اخويا نور الدين، خاف ربي هاد العباد هادو والله العظيم ماشي مليح تعامل معاهم كاع، دير فيهم مزية شوف انا عندي واحد يقول لي، قال لي كي تسلف دراهم ما تمدهمش بيدك، قال لي مدهم برجلك، قلت له علاه؟ قال لي رجليك اللي يعود يجري باش تجيبهم، وعنده الحق. طيب جاب لي ربي ناس ملاح يا سيدي. جاب لك ربي والله هذاك ديب مغطي به دوره. المهم واش نقول خا نور الدين، انا عندي deux chèques، كي ما عندك دوك نصيب تسلكني، هام ليك، تحب نرد لك ب les intérêts، تحب نعطي لك. صار عليك ياسين. لا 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 باش نسكر لك نيتي. والله العظيم لقيت الغاشي صدقني بربي، même الكارطه هذيك ماهيش تمشي لي، ماتت. تسمى بدلوا لي الكود مازال ما جابوه لي، تسمى صاحبي في البوكا و congé، هو اللي ما activé لي. الغاشي والله غير الغاشي والسلعه. يا خويا خبي لي شاك ديالك، راهي عشرة بيناتنا خويا. لا ربي يحفظك، انا باش نصفي لك نيتك. لا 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 هذه هي. هاي لا انا خويا ياسين تفضل. شحال كان؟ 4 ملايين هنايا. هذيك الرحمة والله ما ننسى خير. قديش غالاتك بعقلك. بس شي ما تخليش لي شاك. خبي ياسين. يرحم باباك. والله بيناتنا خويا ياسين. façon شوف ال maximum غدوه ولا غير غدوه راه ما عندك. خذ راحتك. الله يعطيك ما تمنى. ربي يحفظك. في الامان. صح. سلم عليهم. يسلمك ربي يحفظك. صح ربي سال. زوا ولا مساكن. طيب هذايا. oui طيب. ذوادي كنت نهضر معاك، علاه تخليه يروح؟ كش ما قال لك اعطي لي؟ عطيت له، سلفت له، عطيت له 4 ملايين. 4 ملايين؟ شاهد. او روح تروح خلاص، شاهد قلت لك. يا لحقاتك خلاص، شاهد تنفس والله غتنفس عليك انا نقول لك. يا والله ما ديت دورو. زراني. هيا روحوا تلعبوا عند بابكم. هيا هيا هيا. اسمح لنا عمو. العب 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 العب. واش ولادو؟ انا نلعبوا مليح. راكم bien. راك حاب تلعب معنا؟ ما نلعبش وليدي انا، العب وحدك. هيا روح ما رقدت. هيا. واش نقول لك تلعب معنا لتحت basket خير. روح. أو. روح لعب معك basket. امشي امشي. سنقص يا دراري شواطن تلعب basket. basket هي الداخل. سونا الغاز والله نقطعوا الغاز ولا نقطعوا l'électricité. عقيد كسر الباب الحاج، ما كاين حتى واحد. ايه راح لفرنسا. ياسين. اطلع. قول لك حتى او قول لك نحكمك نحكمك. شوف معليش معليش نحكمك نحكمك ونجي ونتبعك وروح لباري وروح على la Tour Eiffel وروح وين تحب. طيب شنو هذا الهول، المشاكل، الغاشي، العياط؟ كيفاش مشاو السيد؟ واش تحوس انت؟ واش تحوس؟ انا بعثني ليك بابا. انا شكون؟ بابا، شيخ بابا بعثني. واش به بابا؟ تسمى مازال ما دخلتلوش la paye هاد الايامات، قال لك سلف لي 500000 ولا دخلتلوش la paye. ايه سلف له كاش 500000 ولا يريقلي بها روح. قول له عمي طيبة ويموت، بطل السلف خلاص ما يزيدش يتسلف. قول له صاي، قول له خرجوا له البلاعة، قول له عنده l'allergie. انا هو بعثني لك، انا خاطين. ما نسلفش انا خلاص، ما نزيدش نسلف. روح تحب الدراهم، تحب تسلف. شفت الكاميو هذيك؟ روح تبعه وراح الباري، روح روح عنده هذاك، روح عنده. راح هذاك. روح منه، روح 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 روح. اش قاعد تستنى فيها؟ السلام عليكم. ما حشمش وجيت لي تقول لي سلف لي، انا راح نموت مع السيد زيد نسلف لباباك. انا déjà منا وراح ما سلفت معايا صورت خلاص ابدا، نمشي ب les bons. انا منين راح هذا دوك؟ انا déjà منين نروح؟ انا منين جيت déjà؟ جيت من روح من شو يكوبي ويعاود هذا؟ الو الو. الحاج واش راك؟ لاباس ça va؟ الحمد لله. قلت لك بلا 4 ان شاء الله. انا جيت الباري بثلاثة دخلت الحاج. يا راك في باري. الله يبارك. على سلامتك على سلامتك. جيت من باري، انا جيت من باري. جيت رحت المطار. كيفاش دخلت؟ ها باري باري كاع عندهم فتح. حبك باري هنا ما يفتحوش، ما يسكروا بيبان ما والو. صوردي دوك طيح بهم. عيب عليك يا الحاج. وانا اسمح بيت نسقسيك، عن بالك ما نخلصكش؟ وقيله. ها وقيله انا تعني نخرج طريق على الناس؟ عيب عيب. شوف خويا، راك تهضر مع واحد مولا كلمة، راني تاجر الناس يعرفوني خويا. شوف كلمة ماشي كلمة، انا نسال 2 ملايين اليوم تعطيني 2 ملايين تاعي، مانيش رايح منها. الحاج ما تغضبش روحك، انا صايمين ودعوة شير وكذا. دوك يأذن المغرب تاكل شريبه معايا، نضرب فيها كذا salade de fruits الله الله، ونقصر مع خويا. salade fruits بدراهمي انايا. لا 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 والله والو يا الحاج. شحال سالي déjà؟ شحال سلك 2 ملايين؟ ماشي حاجة. وين تبان فلوكتك مع بابور الناس. واش؟ صدقني بالله غير عندها 15 jours غير تعرف سلفت 1.5 مليار. وانا رديتهم سلعه وكذا. دوك العشية اليوم في السهرة مول التراويح. تحب تجي تصلي معنا اروح. ايوا فهمت، تحب تجي تصلي معنا ما كان حتى مشكل. اروح تشوف كيفاش، تشوف كيفاش السيد يجيب لي دراهم. شوف ما بالك انا يسرق في الناس انا. ما نستناك انا. لا تحب تستناني الحاج، تحب تستنى ما كاش مشكل، ما تستناش انا نجيبهم لك حتى للدار. دوك علاش تخبي في روحك وراني في باري وتكذب عليا وتسفلت ومنه وانت مضرك روحك؟ انا قول لي دراهم، قول لي اعطيني حاجة، اعطيني ندي حاجة، اعطيني ندي حاجة، اعطيني انا ما نخرج منها حتى ندي حاجة. ندي حاجة. انا نخلي لك الدار. انا ندي حاجة. انا حاجة مديها مديها، ما نكذبش عليك، انا حاجة دايها دايها. يا الحاج يا الحاج والله غير داي حاجة. اصبر الحاج اصبر اصبر. اسمح لي خارج بالتلفزيون. اصبر اصبر اصبر. هاك ما نجيبش نضربك تريسيتيك. ندي حاجة خويا. ندي كلش، نزل لك même climatiseur. صح ندي تلفزيون. صح خلي تما دقيقة دوك نهضر مع خويا. اعطيني خويا. شوف الحاج شوف. انا خويا ريح ريح هدن روحك. شحال راك تسلي؟ نسلك 2. صح. واش؟ شوف انا كاين انا ما شفتني زعفت. ما تزعفش انت. شفت نتقلق. تزعف الناس انت ما تزعفش. لا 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 حاشا حاشا. والله والو. شوف الحاج. عندك دراهم تحتك؟ عندي bien sûr. شحال؟ شحال انت؟ عطيني 8. وبالزوج تولي 10، نرد لك 10. غدوه روح تدي 10 ملايين تاعك. والله. اي والله اليوم في السهرة في التراويح روح شوف كي يخلص السيد قدامك. تعطيني دراهمي؟ نعطيهم لك والله غير نعطيهم لك. ما نزيد نعطيك 8. لا لا. هيا هيا. والله العظيم غير شرب انت الاول، والله والو، والله والو، حلفت والله. لا لا، اشرب. حلفت انت. والله. اشرب انت، اشرب. خذ هاي. اشرب انت، انا نعطيك 10 ملايين. هيا روح، بسم الله. توضى عليا، توضى. لا، الهضرة مليحه، شوف الحاج. انا نصلي. هاك راح تصلي؟ إيه، توضى. هاي زربيه منها هذا وين كملت انا جمعتهم، خاص كنت مسافر. صليت. كنت جيت باري. صح. تعرف واش دير؟ صلي. d'accord. وبعد الشاك سهل. صح. خسرنا الفيلم كيلعب حاله كاع مزيان، كان الجامع في الحومه نسمعوا الاذان. اللهم لك صمت وعلى رزقك افطرت، يا ربي يا ربي.